خديتي الدوك ديالك وكتفكر بانك دير شعبات فينونسي بونك. تبع معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرف اشنا هي شعبات فينونسي بونك وعلاش خصك دير فينونسي بونك. شير ايكونوميست، السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقه جديده من لا 300 ايكونوميك اللي من خلالها ان شاء الله غادي نكملوا الرحله ديالنا سكي كونسيرن لي باركور دو ليسونس او نيفو ديال لا فاكولتي دو سيونس جوريديك ايكونوميك اي سوسيال دو مراكش. ديجا في الفيديو اللي من قبل كنا دوينا على جيستيون دي زونتربريز. لا بلوبار فيكم الحمد لله عرف واش خصو يدير لا جيستيون دونتربريز او بيان نو. لا بلوبار قال لي بلي فريمون قدر يوصل لواحد لا سوليوشن، مي لا بلوبار اخرين قالوا لي بلي باقيين حايرين باقيين ما عارفينش. سي بور سولا قلت انني غادي نكمل نهضر على كاع لي باركور اللي كاينين او نيفو ديال لا فاكولتي دو سيونس جوريديك ايكونوميك سوسيال دو مراكش، كوم سا باش توضح عندهم الصوره وباش ملي يكونوا تيختاروا يكونوا عندهم كاع الادوات اللي غادي يخصوهم باش يديروا لو بون شوا ان شاء الله او نيفو ديال ليسونس. دونك في هذه الحلقه ان شاء الله وكيف ما جرت العاده غادي نحاول قبل ما انني نهضر على الباركور ديال الفينونس بون غادي نحاول انني نجاوب على كلكو كيسيون فريكونت اللي شفتهم او نيفو ديال لي جروب لا جروب فيسبوك ولا جروب واتساب. كيسيون اللي كيهضروا على جينيرالمون على لي نوت، على لا كومبونساسيون، على الادماج اكسيتيرا اكسيتيرا. هادشي كامل ان شاء الله غادي نحاول اني نجاوب عليه قبل ما نبداو الخدمه ديالنا او نيفو ديال الفينونسي بونك. دونك على بركه الله ان شاء الله غادي نمشيو للشاشه تاع البيسي ديالي باش نفهمكم اكثر شنو هما ولا نجاوب على هذوك الاسئله اللي كتسولوا اكثر. دونك السؤال الاول اللي كيتسول بزاف هو التكامل ولا سكون ابل لا كومبونساسيون. اشنا هو التكامل؟ التكامل هو واحد السياسه حطتها لافاك وكاو الناس اللي يقدروا انهم يجيبوا دي بون نوت في دي موديول ولكن ما توفقوش في دي موديول اخرين، انهم يقدروا ياخذوا من هذاك الموديول دي نوت من هذاك الموديول ويطعموا به الموديول الاخر. هادشي كامل غير باش دوز لا فاليداسيون ديال هذاك السيمستر اون جينيرال صا مارش. من خلال هذا التكامل هذا عطات لافاك فرصه لجميع الطلبه انهم يستوفوا السيمستر ديالهم يا اما في البروميير فوا ولا الدوزيام فوا، يعني ما يبقاوش كيتعطلوا فيه. ولهذا الغرض هنايا لافاك حطت واحد المجموعه ديال القوانين اللي حاولت انها تشرحهم لكم او نيفو ديال السيت ديالها، السيت ديال لا فاكولتي. كيف ما كتلاحظوا هنايا راه دخلت على السيت ديال لافاك توجور راه غادي نحط لكم اللين ديالو اما في ديسكريبسيون ولا راه لا بلوبار فيكم راه عارفوا لانه كيدخل كيشوف لي نوت تما. دونك غادي تدخلوا لواحد البلاصه انا غنشرحها لكم من بعد هي فيها كيسيون اي ريبونس. غتدخلوا للسيستيم بيداغوجيك ديال لافاك وهنا غتلقاو كاع الحوايج اللي خصكم تعرفوهم او نيفو ديال الاسئله اللي كتسولوا صا مارش. اول حاجه التكامل ولا كومبونساسيون. السؤال شنو هو؟ ان هناك معاوضه ولا تكامل بين وحدات نفس الفصل. يعني السؤال كيقول باللي واش الوحدات ديال الفصل الاول يعني مثلا ولا الفصل الثاني ولا الفصل الثالث واش بيناتهم تكامل؟ توجد، قال لك نعم توجد معاوضه بين وحدات كل فصل. يعني اس 1 الوحدات اللي كاينين في اس 1 يعني لي موديول اللي كاينين عندك او نيفو ديال سيمستر 1 يعني كيكملوا بعضياتهم، يعني انك يمكن لك دير كومبونساسيون ما بين اس 1. ولكن لا كونديسيون اشنا هي؟ هو انه من يجمع التوتال ديال هذيك لو نوت ميم سي عندك واحد النوت اقل من 10 خصهم يلقاو عندك في التوتال ملي تقسم على مثلا في 7 الا كنتي في اس 1 ولا تقسم على 6 الا كنتي في اس 3 ولا اس 4 كيلقاو عندك 10. فاهمين؟ مثلا جمعت لي نوت ديالي كاملين عندي اون نوت عندي واحد الموديول اللي فيه مثلا 7 وملي جمعت بهذيك 7 وجمعت لي نوت الاخرين لقيت بانني عندي مثلا 60 قسمتها على 6 ديال لي موديول عطاني 10. دونك هنايا عندي الحق انني ندير لا كومبونساسيون. فاهمين؟ دونك هنايا كاينه اون كومبونساسيون اونتر هذوك لي موديول. هل هناك تكامل بين وحدات الفصول؟ صا مارش. توجد مكامل بين فصلي السنه نفس السنه صا مارش، ويمكن للطلبه الذين مستوفوا الفصل اكتسابه عن طريق المعاوضه او التكامل بين الفصلين الواحد او اثنان او الفصلين 3 او 4 فصلين 5 و6 عند تحقق الشرطين التاليين يساوي او يفوق المعدل العام المحصل عليه في الفصلين المعنيين 10 على 20. هادشي اللي تكلمنا عليه دابا. الا تقل النقطه المحصل عليها في كل واحده من وحدات الفصلين المعنيين معا عن 5 على 10. انا غنشرح اكثر وغنشوف دي سبيسيفيكاسيون اللي حطاهم لافاك باش نكونوا واضحين. التكامل كيكون بين لي سيمستر يعني سيمستر 1 و 2 سيمستر 3 و 4 و سيمستر 5 و 6. ça veut dire quoi؟ بلي ما يمكنش لي ندير لا كومبونساسيون ما بين مثلا اس 1 و اس 3
فاهمين؟ ولا ندير اس 2 اس 6؟ لا، كندير اس 1 اس 2 اس 3 اس 4 اس 5 و اس 6. فاهمين؟ دونك هادو كيكملوا بعضياتهم مزيان. كيف ما قلت لكم ان يساوي فوق المعدل العام المحصل عليه في فصلين مهنيين 10 على 20. دونك خصك جينيرالمون تجيب 10 على 20 كيف ما قلت لكم، كتقسم على 6 الا كنتي في اس 3 اس 4، ولا كتقسم على 7 الا كنتي في اس 1 اس 2، وخصها تعطيك 10 على 20. الشرط الثاني شنو هو الا تقل النقطه المحصل عليها في كل وحده من وحدات الفصلين المعنيين معا عن 5 على 10. يعني ما خصهاش تكون عندك نوت إليميناتوار. نوت إليميناتوار هي اقل من 5، يعني الناس اللي جايبين 4 و3. غنزيد نشرح اكثر ونوريكم واحد الحوايج اللي تقدر لا بليبار فيكم ما عارفاش. بالنسبه للناس اللي جايبين 5 هنا كيتحقق لهم شرط اوتوماتيكمون، بما انه الشرط الاول محقق عندهم 5 في كاع هذوك لي ماتيير ولا لي موديول اللي ناقصين، دونك هنا كيتحقق الشرط اوتوماتيكمون. بالنسبه للناس اللي عندهم قل من الشرط ردوا معايا البال، الا جينا وحسبنا لقينا باللي مثلا لو كان الاول جبتي واحد نوت اليميناتوار اللي هي 3 وجمعتي التوتال بهذاك الرقم اللي هو 3 وعطاتك 10 صافي، هنايا غادي تدوز كومبونساسيون، ولكن حتى كيدوز المجلس المعني بها. يعني كيدوز واحد المجلس كديروا الجامعات القطاعيات من خلاله كتحاول انه الناس اللي عندهم بحال هاد النقط يعني 3 كتحاول انها تطلع عليهم هذيك النقطه باش يستوفوا السيمستر ديالهم، باش ما يبقاش السيستم ابوشي من ديكلاري ليهم بان هذاك الموديول نون فاليدي. كاينه الاخرى اللي هي نقطه 4، يعني الا جبتي 4 ديال جبتي 4 في واحد الموديول، دونك هنايا كيكون عادي اوتوماتيكمون كدوز لخمسه صافي. دونك الاجتماع كيكون على صحاب 3 اللي يقل من 3 يعني جوج وواحد، هنايا ما يمكنش انها دوز لا كومبونساسيون بتاتا. يعني اي واحد جاي في شي موديول جوج وواحد يعرف راسو بانه غادي يعاود هذاك الموديول العام الجاي. فاهمين؟ دونك باسكو كونسيرن الادماج، واضحين اشنا الادماج؟ هي واحد العمليه ديال انك كتحاول تقرا في نفس الوقت دي موديول اللي عندك في واحد السيمستر قبل مع مع لي موديول ديال السيمستر دابا. مثلا سيبوزون مثلا قريتي اس 3 كامله فاليديتي فيها كاع لي موديول الا مثلا مثلا 3 ما بغيتيش 3 والمقابل ديالها يعني ما غتقراش في اس 5 اوتوماتيكمون صافي. دونك هنا فاش كدير الا بقى عندك هذاك الموديول كتحاول انها تخليك تقرا هذاك الموديول وتقرا حتى لي موديول اللي كاين عندك في اس 5 ساشون كو تقرا حتى المقابل ديال هذاك الدروا. دونك مثلا عندي 6 ديال لي موديول اس 3 عندهم 6 المقابلات في اس 5. الا انا فاليديتي 5 القانون كيقول لي خصك تقرا 5 في اس 5، ولكن الا درتي الادماج كتقرا هذاك الموديول اللي بقى ليك وكتزيد حتى هذاك الموديول اللي عندك، يعني كتولي تقرا موديول في اس 3 وهذوك لي موديول في اس 5 كاملين. فاهمين؟ دونك الادماج هو ان يضاف للطالب استثناء وحده اضافيه في احد الفصلين الخامس او السادس بشروط، وذلك لتجنب اعاده التسجيل في هذه الوحده لوحدها في السنه المواليه. اللي بغيت نقول لكم هو ان الادماج سامار تيكون ما بين اس 3 اس 5 اس 4 اس 6 فقط. يعني ما كاينش ادماج ديال لي موديول ديال اس 1 مع اس 3 ولا اس 2 مع اس 4 ولا اس 1 مع اس 5، هادشي ما كاينش. فاهمين؟ هادشي كاين دي فاكولتي اخرى، ولكن او نيفو ديال القطعيات عندك الادماج الحق فيه ما بين اس 3 اس 5 اس 4 اس 6. فاهمين؟ ما هي شروط الادماج؟ يعني شنو هما الشروط اللي غادي يخليو لا فاكولتي انها تقبل لك الادماج؟ اول حاجه كتدفع واحد الطلب تيكون في الاول ديال العام، يعني في الديسي ان شاء الله الموانف خصك تدفعوا لا فاكولتي وهما غادي يشرحوا لك الامور كيفاش تخدم عليها. اولا تقديم طلب في الموضوع، هذه كيف ما قلت لكم. ثانيا ان يتعلق الامر بالطلبه المسجلين في نفس الوقت في الفصلين الثالث والخامس او في الفصلين الرابع والسادس. كيف ما قلت لكم هنا كاين غير في الفصل الثالث والخامس والرابع ولا السادس. ان يستوفي الطالب 5 وحدات من الفصلين الثالث والرابع. اشنو كتعني هذه الكلمه هذه؟ يعني انه عندك الحق انك تدمج جوج ديال لي موديول فقط، يا اما يكونوا بجوجهم في اس 3 يا اما بجوجهم في اس 4 يا اما واحد في اس 3 يا اما واحد في اس 4. ما يمكنش ليك انك تدمج ثلاثه، وما يمكنش ان الادماج يدوز الا كان عندك بلوس كو دو موديول اللي ما مفاليدينش او نيفو ديال اس 3 اس 4. دونك هذه الحاجه راها باينه. وتكون وضعية الطالب بعد الإدماج هي التسجيل في كامل وحدات الفصل الخامس وإضافة الوحدة المتبقية من الفصل الثالث، فيصبح مجموع الوحدات المسجل فيها 7، ونفس العملية بين الفصلين الرابع والسادس. فاهمين؟ دونك الحاجه واضحه هنايا. اول حاجه كتقدم طلب في الموضوع، اول حاجه قبل من الطلب الموضوع انك كتفيريفي واش عندك جوج ديال لي موديول، ابخي كتدفع طلب، ابخي كيشوفوا لك واش متعلق ب اس 4 اس 3، يعني ما كاينش حاجه اس 1 اس 2، وكيطلبوا تيدفعوا يبدوا في هذاك الطلب. من بعد يخرجوا لي ريزولتا. جو بونس كو موا 10 كاع الماكسيموم كيخرجوا هذوك لي ريزولتا ديال الناس اللي دافعين للادماج.
فاهمين؟ دونك شير ايكونوميست غادي نرجعوا ان شاء الله دابا باش ندوزو نشوفوا باركور ديال فينونسي بانك، اشنا هما لي موديول اللي فيه، وعلاش غادي نختار فينانس اي بانك. Financer banque, comme si indiqué au niveau de l'intitulé de la licence, donc il concerne la finance et le secteur bancaire. يعني هنا الناس اللي qui sont ambitionnés باش انهم يخدموا في secteur bancaire ولا في secteur d'assurance، هاد la licence elle est destinée pour eux. Ça marche. هاد la licence pour moi كتجيني شويه اللي هي خاصه، يعني متخصصه في واحد المجال ماشي بحال جيستيون دونتربريز، يعني عندك افاق مفتوحه بزاف، ولكن كيف ما كنقولوا الكورسوس ديالها ولا الباركور ديالها عنده حتى هو عنده الحوايج اللي خاصين به. يعني كاين الناس اللي غادي يقدروا ديريكتومون انتيغريو لو مارشي دو ترافاي، سوا au niveau ديال لي بانك، سوا au niveau ديال لي assurances، سوا لي سوسيتي دو فينانسمون، سوا لي غران سوسيتي دو فينانس au niveau du Maroc، ولا وزاره الماليه. يعني تقدر تانتيغري لهاد لي بوست هادو صاماش، ولا تقدر انك تكمل في لي ماستر. بالنسبه لهاد الماستر لي ماستر اللي كاينين في مراكش، جينيرالمون كاين ماستر واحد اللي فريمون مزيان بوغ الفينانسي بانك، اللي هو سميتو فينانس اي بانك، يعني ماستر ديال سي جو مي سوفيان بيان ديال مسيو زيكي، كان من قبل فينانس اسلاميك، مي تقلب دابا ولا فينانس اي بانك. يعني اي واحد دير ليسونس فينانسي بانك تكون الانتيغراسيون ديالته سهله. يعني علاش؟ لانه تكون ديجا هو قرا لا بلوبار ديال لي موديول، غادي يكون ديجا بريباري، عنده معلومات، عنده واحد الباجاج كبير. يعني اون فوا غادي يجي يدوز لو كونكور اوتوماتيكمون غادي يتقبل، وحتى السيستم ديال بري سيليكسيون كيتقبل لانه عنده ليسونس او نيفو ديال فينانسي بانك. كاينين دي ماستر عاوتاني اخرين ديال ليكونومي، كاين دي ماستر او نيفو ديال لي زوتر فيل، كاين ماستر ديال فينانس، كاين ماستر ديال البنك اسيورونس، كاينين لي ماستر ديال ليكونوميتري، كاين لي ماستر ديال لاكشواريا، كاينين بزاف ديال لي ماستر او نيفو ديال فينانسي بانك. ولكن باش تانتيغري ليهم خاصك تجيب اون بون نوت مزيان. لو بروبليم كي سوبوز بور لا بلوبار دي ستوديون هو انه تيقول لك لا فينانسي بانك فيها المات، فيها بروبا، فيها ستاتستيك اكسيتيرا اكسيتيرا. انا نقول لكم واحد الحاجه باش قبل ما نشرح لكم، كيف ما الناس اللي قبل منكم جابوا فينانسي بانك مونسيون، حتى نتوما تقدروا تجيبوا فينانسي بانك مونسيون. صا مارش. فريمون هو باركور اللي هو شويه صعيب، يعني لا بلوبار تيهضر عليه لي بروفي شويه قاصحين، الخدمه كتكون قاصحه شويه، الناس خصها تكون اجور ديما خدامه اكسيتيرا. يعني ماشي تبيك تجي الوقيته ديال 15 20 يوم عاد تبريباري، لا خصك تبريباري توتو لون ديال السيمستر باش يلاه تجيب لي مونسيون ديالك. خصك تخدم على الهدف ديالك، هو انه يا اما بغيتي تانتيغري مارشي دو ترافاي، دونك هنايا الفوا افوار واحد لا بون نوت مفاهمين. ابار انك غتكون مكتوبه لك قاضي عياض، يعني كنعرفوا لا فالوريزاسيون ديال القاضي عياض او نيفو ديال ليسونسيال، ولكن خصها تكون اون بون نوت كي اون بروف على انك خدمتي وضربتي تماره على هذيك الكرتونه. ولا الناس اللي بيمشيو للماستر، بيان سور الماستر كيبغي لي مونسيون او موان حاولوا الناس اللي ما قدروش انهم يجيبوا لي مونسيون لا في اس 1 حتى الاس 4، حاولوا انكم في اس 5 و اس 6 تجيبوا دو مونسيون على الاقل. وانا جو بريفير انكم تقدروا تفيزيو على انكم تجيبوا 12 ونص في كل سيمستر ما بين اس 5 و اس 6. يعني اس 5 فيها 12 ونص و اس 6 12 ونص او مينيموم، باش كوم سا تفالوريزيو لانسكريبسيون ديالكم او نيفو ديال لا ليسونس. فريمون او نيفو ديال مراكش كيحكروا شويه على لا لي مونسيون، على واش كتفاليدي في النورمال ولا كتفاليدي في الراتراباج اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني حاولوا ان شاء الله هاد لي دو سيمستر يكونوا هما لي سيمستر اللي غادي يحسموا في المستقبل ديالكم، باش ان شاء الله تحاولوا تكونوا عندكم دي غران شونس او نيفو ديال لانتيغراسيون ديال الماستر. دونك غادي ندوزو اوتوماتيكمون باش نعرفكم ونقربكم شويه ان شاء الله من لي موديول اللي غادي تقراوهم ان شاء الله العام الجاي، باش هكا تعرفوا شنو هما الحوايج اللي عندكم، بدا تبريباريو ليهم من دابا وتبداو دماغكم يستوعب اشنو هما لي شوز اللي غادي تقراو. دونك كندوز ديريكتومون للشاشه ديال البيسي ديالي. دونك الناس اللي ديجا ils ont validé ce qu'on appelle l'introduction à l'économie, غادي يكونوا قراو l'économie monétaire et financière. donc automatiquement الا داروا الشوا ديال بنك فينانسي بانك غادي يقراو l'économie financière. donc هنايا غتقراو سكي كونسيرن الاقتصاد المالي فاهمين. يعني غتقراو جينيرالمون بحال كنقولوا اون ماتير اللي هي تيوريك سكي كونسيرن الفينانس ليكونومي اكسيتيرا. دونك اون ماتير اللي هي تيوريك غتقراوها، غتكون شويه فيها هضره بزاف، مي جينيرالمون هادشي غادي كيما تنقول لكم سا ريست دون اون شوز اللي هي
انتيليكتويال كيفاش غادي تفهم انت هذاك لو موديول. بالنسبه لي فاليداو الميكرو ايكونومي غادي يكونوا يقراو البروبليم ايكونوميك سوسيو، غادي يقراو موني اي مارشي فينونسي. هنا غادي تكملوا الكماله ديال سكون ابل ليكونومي مونيتير فينونسيير ديال اس 4، يعني غتهضروا بلوتو على الموني المارشي فينانسيي، غنهضروا على لي مارشي مونيتير، على لا كرياسيون مونيتير اون جينيرال، يعني comment ça se fait ou là comment ça marche le marché financier en général. Ça marche. La comptabilité générale, la comptabilité analytique, la gestion financière. À titre d'information, la gestion financière de la finance et banque, elle est très différente les autres parcours. يعني ماشي بحال بحال. هنا عندكم واحد l'intégration ديال دي calculs اللي هما عندهم des relations مع البروبا etc. Je me souviens bien. دونك هنايا غتكون شويه مختلفه، دونك غادي يكونوا لي ميم برينسيپ، غتقراو لي ميم شابيتر، ولكن غادي يكون لي كالكول اللي هما اسي ديفيرون، غتانتيغري لهم شويه ديال البروبابيليتي وشويه ديال ليشانتيوناج سي جو مي سوفيان بيان. مانجمنت 1 كنتو قريتو الماركتينغ دو باز، دونك غتكونوا غالبا فاليدوها اوتوماتيكمون، غتقراو الفينانس انترناسيونال. دونك سكي كونسيرن الفينانس انترناسيونال سي بيان كومبري، دونك غتهضروا على الفينانسمون ديال لي زونتربريز انترناسيونال، الفينانسمون ديال لي ناسيون en général. Donc غتهضروا على système financier international ديال لو موند. Statistiques descriptives غتقراو قريتو ديجا الشامبيون ديال الاستيماسيون، غتقراو l'introduction à l'économétrie. l'économétrie بحال كنقولوا يعني l'intégration ديال l'économie مع statistique. Ça marche. يعني ما غتقراوش غير ليكونومي سكي دي سميت ولا بحال مثلا كتاب تاع l'introduction à l'économie، لا غتقراو ليكونومي وستاتستيك بجوج، لا ديفيزيون ولا الفيزيون ديالهم بجوج كتعطينا ليكونوميتري اون جينيرال. Ça marche. L'analyse mathématique, l'introduction à l'étude de droit, غتقراو فيها gestion de portefeuille. La gestion de portefeuille عندها une relation avec les personnes ou là avec le travail ديال ce qu'on appelle ديال un banquier ولا ديال une personne d'assurance. Ça marche. دونك هنايا غتقراو كيفاش اون جيستيون لو بورتفوي بلوتو ديال واحد الكليون ولا ديال اون انتربريز اون جينيرال. صا مارش. بالنسبه لإس بيان سور المقابلات ديالها اس 2 اس 4. دونك الناس اللي قراو لا ماكرو ايكونومي غادي يكونوا فاليداو ليكونومي مونيتير اي فينانسيير 2، غتعطيهم تكنيك دو بريفيزيون اي سيمولاسيون. دونك هادي سيت اون ماتيير دو كالكول، هادي باينه من الطياره. Donc une matière de prévision simulation sont donc on intègre de probabilité, donc on a une intégration de la probabilité en général. بالنسبه للقراءه الماكرويكونومي غادي يكونوا فاليداو لا فينانس بيبليك، اوتوماتيكمون غادي يقراو ليكونوميتري فينانسيير. دونك هذيك الانتروداكسيون على ليكونوميتري غادي تزادها حاجه اخرى ليكونوميتري فينانسيير، يعني غنشدو ديك لا بارتي ديال ليكونوميتري كي كونسير الفينانس اون جينيرال، يعني غادي نانتيغريو البروبا او نيفو ديال الفينانس ديال لي زونتربريز ولا ديال لي بنك اكسيتيرا. كونتابيليتي جينيرال 2 غتكونوا قريتو فاليديتو l'analyse financière, donc à travers la gestion des institutions financières, la manière dans laquelle vous allez gestionner une institution financière telle que les banques ou les sociétés de financement ou bien les assurances. Management de valider la comptabilité de société, donc à travers le comportement stratégique en finance. Ça marche. Et une matière qui fait شوية ديال الحساب غادي يكون intégré فيها شوية ديال المات. Donc c'est une matière اللي هما vraiment assez ماشي صعاب، يعني كلهم ساهلين. كاينين دي بروف اللي هما فريمون دو كاليتي، ماشي غير دو كاليتي ولكن هما لي ميور بروف اللي كاينين في القضائيات كامله. على سبيل الذكر الاستاذ الله يرحمه استاذ كشيري اللي كلشي كيعرفوا كيمتثل الدروس اللي كان تعطي، هو من احسن الاساتذه اللي كانوا في القضائيات رحمه الله عليه. يعني كان تا في هذا الباركور غادي تعوض تا باستاذ جديد، مي بلوتو لا بلوبار ديال الاخر اللي بقاو تا هما تقريبا في الميم نيفو ديالو، يعني كلهم تعطيو دي انفورماسيون اللي هما بيان كلير، اساتذه في المستوى فريمون في المستوى، وهما اللي هازين المشعل ديال القضائيات اون جينيرال. بالنسبه لي عنده قرا البروبا والمات راه غادي يكون فاليدران فور الدروار بيان سور، غادي كتبقى لو ميم بور كاع لي برونش، يعني لانفورماتيك والدروار هي المقابل ديالها هي بروجي دو فان ديتود. صا مارش. هذا هو تو سكي كونسيرن او نيفو ديال فينانس اي بنك. دونك جينيرالمون كيف ما قلت لكم باركور اللي هو تيبان على برا اللي هو صعيب، ولكن ملي تانتيغري ليه وكتكون ديجا انت امبيسيوني كيف ما قلت لك بهذا السيكتور ديال لي بنك، السيكتور ديال لاسيورونس، بيان سور كيجيك داكشي زوين وحلو، كتحاول ما يمكن انك تزيد تعطي في هذاك الباركور. بور موا c'était difficile باش انتيغري هاد فينانس بنك. علاش؟ بور لا سامبل شوز انايا
كيف ما كنت نقول لكم باللي المات والبروبا كان عندي فيهم اشكال، كان عندي ان كرون بروبليم، ما كنقدرش انني نتماسك في المات والبروبا، سكيفي اختاريت برونش اخرى. مي كنت بغيت انني نكون فينونسي بون، لانه فريمون عندها واحد الافاق اللي هو باين واضح وزوين، يعني هي محصوره في واحد النطاق، ولكن كيف ما تنقول لك لا بيرسون الكرياتيف يقدر يلقى حل اي حاجه، يقدر يلقى حوايج زوينين في واحد الحاجه اللي كتبان للاخرين بانها خايبه، ديما غادي نلقاو الحل. الناس اللي بيختاروا حاولوا انكم تركزوا على هادشي اللي قلت لكم، حاولوا واش تشوفوا واش عندكم ان بون نيفو ديال لوتي ماتيماتيك، حاولوا تركزوا على الحوايج كي كونسيرن لي شامبيونات، كي كونسيرن البروبابيليتي، حاولوا تخدموا على راسكم مزيان، حاولوا تعرفوا شنو هما الحوايج اللي غادي يخليكم انكم تفالوريزيو هاد لا ليسونس. لافونتاج اللي كاين هو انها ما فيهاش واحد لو سوي دانتيغراسيون، مي كاينه كلكو ستيريوتيب تقول باللي راه يمكن يكون فيها واحد السوي، ولكن انا دو مون افي جو بونس ما غاديش يكون هذاك السوي. دونك لحد الان سوي كاين في جيستيون دونتربريز، يعني ما غاديش يكون سوي فينونسي بنك. على حد العلم ديالي انا هادشي اللي تنقول والله اعلم، حيت القضيه هي كتشوف على حساب الدوموند اللي كاينه وعلى حساب الناس اللي بغاو هذا الباركور هذا. ديك الساعه كتحط دي كريتير اللي تخلي ماشي اي واحد يتانتيغرا ولا اي واحد يقرا هذاك الباركور، يعني يكونوا الناس اللي فريمون دو كاليتي وعندهم رغبه انهم يقراو هذاك الباركور. دونك شير ايكونوميست، هنا غادي نكونوا وصلنا لنهايه الحلقه ديال اليوم. جيسبر بيان انكم تكونوا نوطيتو كاع الحوايج اللي غادي يخليكم انكم تستافدوا من هادشي اللي قلت كامل. جيسبر بيان انني ما نكون زرد، وانني نكون عطيتكم حوايج قاطعتكم كاع المعلومات اللي غادي تحتاجوهم، فسرت لكم كيفاش تقدروا تانتيغريو اكسيتيرا. دونك n'hésitez pas à me poser des questions là au niveau des commentaires, au niveau du groupe WhatsApp, voilà, au niveau du groupe Facebook. Je serai toujours en contact avec vous. اللي ما فهمش شي حاجه ولا بغى شي حاجه اكثر من هادشي اللي عطينا او نيفو ديال الفيديو، يحاول يسولني يشرح لي كل شيء، انا ما كاينش اشكال. في اي لحظه يصيفط لنا ميساج، صيفطوا في جروب، صيفطوا في واتساب كيف ما قلت لكم في الكومونتير اكسيتيرا. الايميل ديالي حتى هو اللي فالابل. دونك شير ايكونوميست، جيسبر بيان انكم تكونوا استفدتوا في هذه الحلقه هذه. من هنا الحلقه الجايه كنقول لكم السلام عليكم.